اللهم اوصل ثواب هذه الكلمات الطيبات الزاكيات والى ارواح جميع الانبياء خصوصا الى روح حضرت احمد مجتبی حضرت محمد مصطفى صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وإلى أزواج الطاهرات وبنات المكرمات وإلى أرواح الخلفاء الأربعة وسائر الصحابة من المهاجرين والأنصار وإلى أرواح شهداء بدر وشهداء أحد وشهداء كربلاء وإلى أرواح التابعين وتبع التابعين وإلى أرواح علماء عاملين كاملين واثقين مستحقين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأستاذاتنا وجميع متعلقاتنا وإلى أرواح جميع المؤمنين جميع المؤمنات جميع المسلمين جميع المسلمات الأحياء والأموات خصوصا إلى روح هذه المرحومة يا الله مرحومة دیجیے کا بخشش و مغفرت فرما یا اللہ مرحومہ دی قبر کو سرسبز و شاداب بنا یا اللہ مرحومہ دی قبر کو باغ و بہار بنا یا اللہ مرحومہ دی قبر کو گل و گلزار بنا یا اللہ مرحومہ دی قبر کو فراغ